الحمد لله هذه الفيكتوار غادي كانت فيكتوار زوينه، نتمناو كندا ولا ولا سميتهم شكون وكرواتيا حتى هما يديروا ماتش ايغاليتي باش نقدروا ندوزو. حنا الحمد لله فرحانين، يا ربي يدوم علينا فرحه وان شاء الله ديما مغرب. انا وانا كنصلي وكنطلب الله باش ربي يربحوا الفريق ديالنا، حمروا لنا وجهنا في البلاد والله العظيم. والحمد لله ملي دخلت وانا كنقول يا ربي معاهم يا ربي معاهم يا ربي معاهم، والحمد لله ربي معاهم. 2-0 فرحونا، الله يفرحهم. المباراة كانت الصراحة جد صعبة، واليوم الناس كنفرحوا ان شاء الله الفرحة تبقى ديما وديما مغرب. احنا فرحانين بزاف الحمد لله، فرحونا وفرحوا والدينا وكلشي فرحان الحمد لله. احنا فرحانين ديما مغرب. الماتش كان واعر زوين داير تبارك الله عليهم كل واحد فيهم، كل واحد كيتقاس ما بقاش يقول شي حاجه خايبه على شي واحد. الماتش كان غادي مزيان ديما مغرب ان شاء الله نجيبوها مغرب. الماتش غادي عجبات زوينه ان شاء الله نجيبوها.